أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Surah name is Suratul Nas. An-Nas. سورة Suratul Nas. الناس. قل أعوذ برب الناس. قل أعوذ برب الناس. MashaAllah. Try to beautify it more and try to recite loudly. قل أعوذ برب الناس. قل أعوذ برب الناس. ملك الناس. ملك الناس. إله الناس من شر الوسواس الخناس. إله الناس من شر الوسواس الخناس. شر it will be just light. من شر شر الوسواس الخناس. It's better. الذي يوسوس في صدور الناس. الذي يوسوس في صدور الناس. من الجنة والناس. من الجنة والناس. من الجنة والناس. من الجنة والناس. Inshallah. This way you can be a Imam. The Surah Al-Falaq. Next one is سورة الفلق. Surah Al-Falaq. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. قل أعوذ برب الفلق. من شر ما خلق. من شر ما خلق. من شر من من شر من شر شر من I think you are شر making your ما lips round خلق. when you are doing gunna. Amir अच्छा. brother, you are making your lips round. So try to check it. من شر من من شر شر من شر ما خلق. من شر ما خلق. من شر ما خلق. ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر حاسد إذا حسد. ومن شر حاسد إذا حسد. Okay, mashallah. So you, I think you have memorized these two surah already. Yes, inshallah. Yes, inshallah. Okay, so that's enough.